احنا البتنجان قوارب بقى نجهزه دلوقتي مع بعض. نفس الوقت بشوح البتنجان التاني المقطع اهو في الجريل. نيجي بقى هنا عند لحمه مفرومه متعصجه، نشيل ده. نجيب بقى هنا زي بايركس بقى او صينيه اي حاجه عندنا، البتنجان عندي جاهز، نشيل بقى واحده واحده كده. انا ما رضيتش افرغه قبل ما اعمله في البوتاجاز، خاطر عايزه يبقى فيه لحم من جوه، هو كده كده هيكمل سواه جوه الفرن. افرغه كده على طول بالمعلقه، بس سخن مش عارفه امسكه اهو، بيعمل فيه فراغ كده. نسيب برضو البتنجان فيه، مش عايزه اطلع البتنجان اللي فيه ده، او ممكن تطلعوه تستفادوا بيه تعملوا بيه وصفه تانية خالص مختلفه. ممكن نعمل بيه متبل مثلا. اهو ما احنا عندنا طماطم وعندنا الاغراض والاشياء، ليه ما نعملش؟ ليه ما نعملش يا اولاد؟ ليه ليه ليه؟ ما احنا ممكن نعمل، ناخد حبه من الفراغ اللي هنطلعه، نقلب بس بتنجان عشان ما يشدش مننا، عشان ده برضه هيكمل سواه جوه الفرن. نطلع ده كده، نشيل بقى حبه بتنجان كده. مش كتير، يا دوب شويه صغيرين كده اهو، كل بتنجانه شويه. حتى بتنجان لو نيه من جوه هيكمل سواها في الفرن اهو. بتنجانه سخنه مش عارفه امسكها وبتتزحلق مني، الافضل تسيبوه يبرد فرغوا فيه براحتكم. عندنا برضو على البتنجان عشان ده هيتحرق مننا. نقطة زيت بسيطة برضو أهون من المقلي. أيوة كده، نلم بقى ايه نفرغها كده. كله كده اهو. شايفين بقت زي المركب كده. وطلعنا حبة بتنجان، نعمل بقى وصفة تانية خالص. طلع بس ايه البتنجانتين دول، وبعد كده نشوف اللي بعده على طول. نحطهم بقى كده على طول اهو. ده هنحشي بقى الفراغات دي لحم مفرومه متعصجه اهي. الوصفه دي بقى القوالب دي ممكن تعمل بقى جنب رز ابيض، تاكلوها بالعيش زي ما تحبوا، حاجه شكلها مختلف شويه.